قل لي شو رأيك فيه؟ منيح، ماله سيء. ليك إذا البيت ما عجبك لازم تخبرني، منغير لك إياه. برأيي إنه البيت منيح وأنت رح تنبسط فيه كتير. إذا الماضي كل أيامه صعبة، فيا ترى البيت الجديد مخبي لي شي حلو؟ بأول يوم رح أسكن فيه أنا ورفيقي بهذا البيت، هذا هو السؤال اللي خطر لي، بس ما كنت بعرف إنه رح أعرف الجواب بمدة زمنية قصيرة. بابا؟ شو في يا روحي؟ بتتذكر الحديث اللي حكيناه أنا وياك وقلت لك إنه لازم تفكر فيه؟ عن أي حديث قصدك بنتي؟ لازم أنت تتزوج. عم قول في السيدة نيرمين وأنا شايفتها منيحة. ومين اللي قال لك أنا بدي أتزوج؟ الله يسامحك، زواج شو بقى؟ مين يلي قال لك هالشي؟ صدقيني أنا هيك مرتاح. بابا، خايفة عليك إنك تضل لحالك يا روحي. شوفي، رح أعمل حالي إني ما سمعت بنوب ولا إنك حكيتي بالموضوع. ما رح تروحي لمكان، وما عاد بدي أسمع هالكلام أبداً. عم تفهمي علي؟ عم تفهمي شو عم أقول؟ وكمان بس نمل فينا نصيد سمك، شو ما قدرنا نصيد بيكون كتير منيح. الربيع هون كتير حلو، وبتتعرف لك على شي بنت. لسه بكير عليه، لساتنا بالخريف. ليك اسمعني، يمكن انت مريت بقصة حب وكانت فاشلة لسبب ما، بس تأكد مستحيل تكون كل حياتك فاشلة مثل هي القصة. اطلع حواليك منيح، نحن رح نعيش حياة جديدة. ما توقعت بقى حب بحياتي. يلي صار خلاني أحس إنه قلبي انشال من محله، مثل لما انشال الخاتم. بس اللي صار بهداك اليوم خلى قلبي يرجع يدق من جديد، بس بمكان تاني. وبدون ما أنا أحس أبداً، صابني فضول إني أسبح بعيون البنت يلي قدامي لمجرد إني شفتها. شبهتها بالشمس اللي أشرقت نور على عتمة حياتي. وبهي اللحظة صار قلبي دق كتير بسرعة وما عرفت شو بدي أعمل. بابا، ما كان قصدي إني زعلك. رح ندعي لله دايما بنتي، ماشي؟ ايه أكيد. لكن يلا لازم ناخذ الأدوية بوقتها بنتي. بظن أنت لازم تنساها. ها؟ أنا عم قلك لك إنه صار لازم تنساها وبسرعة. ما فهمت. قصدي عن سيتشل، فهم علي. ما رح تقدر تنساها بس لأنك انتقلت، لازم تطلعها من راسك. القصة مو بهي السهولة، حتى لو أنا نسيت أكيد ما رح أقدر أنسى أبداً كل المشاكل اللي صارت معي، مستحيل. ايه معك حق، بس يمكن أنت كتير مصدوم من يلي عملته معك، لأن هي تركتك قبل الحفلة. اسمع شو رح أقلك، كل شي بالحياة اسمه ونصيب، وما بتعرف يمكن هي البنت عملت شي منيح معك إنه تركتك وقتها. شو بيعرفك أنت؟ ما بعرف تماماً، ما بتعرف. انت وينك؟ طريقنا بهي الجهة، شكلك لهلا ما صحصحت. ايوه السيد عمر؟ سليمان. سيتشل؟ وينه برش؟ هون، رح ناديله. برش، سيتشل هون. شو جابها؟ شو بدها هلأ؟ يمكن اجت لهون لحتى تصالحك، لأنه سألتني عنك. اسمعني منيح، اوعك تتنازل عن شي وتقبل انكم تتصالحوا. شو شايفني غبي؟ مستحيل اقبل. ما بعرف، خايف تتدلع عليك وانت ما تتحمل. لا، هي المرة الوضع مختلف، لأنه أنا ماني حابب شوفها أبداً. مرحبا برش. أهلين. بعرف منيح إنه يلي رح أقوله ما بيشفع، بس كنت خايفة لأني ما كنت مستعدة. أنا آسفة. بالنسبة لإلي هي القصة تسكرت وماني حابب تنفتح، وبتمنى إنه لا بقى تزعجيني أبداً. صدقني برش، أنا كتير آسفة. بترجاك أعطيني فرصة أخيرة، بس فرصة إذا سمحت، بترجاك. لما يضل العرس كم يوم، ولما بتتوزع بطاقات الدعوة بدون أي تفسير حتى، أنا ما عاد فيني أطلع بوش أهلي أبداً. بتعرفي هذا الشيء ولا لا؟ معك حق تزعل، أنا كتير غلطت باللي عملته، بس صدقني أنا كتير ندمانة، لأني كتير بحبك يا روحي، وأنت بتحبني كمان، متأكدة. لا، أنا ما بحبك سيتشل، وما عندي مشاعر تجاهك. لا تحكي هيك برش، لأنه لهلأ حالتك على الفيسبوك مثل ما هي، لهلأ هي إنه نحن مخطوبين. نسيتها لأنه ما كنت فاضي. شكلنا ما رح نرتاح لحتى نغير هذا العداد. حاسس اني بمصنع مو بمحل. الحساب لو سمحتي. تكرمي، يلا. 12 ليرة بس. خدي هي إلك. شكراً إلك. يخلي لك إياها. تسلمي، هذا من ذوقك، الله يبارك فيكي ويرزقك إن شاء الله. ترباية الولد صعبة وفيها مسؤولية كمان، بس ما بيصير إنه نحن نشتكي من هاي الصعوبة. إيه يمكن هيك. أنا رح أقول لك نصيحة، لما خلقت كان عمري 30 وتعذبت كتير. يفضل الحمل على صغر، لو يرجع فيني الزمن كنت تزوجت بعمرك وجبت ولد على بكير، لهيك حاولي ما تتأخري. هلال، أنا بحاسبهم، روحي أنتي تفقدي الفرن. هلال، قديش طلع حسابهم؟ 12 بس. لحظة شوي، رح شوف إذا معي ليرتين. خلص مو مشكلة، هلأ بكفوا هدول، بتعطيني بعدين. شكراً لإلك، عن إذنكم. يسلموا. بتعرف حابب اليوم اني اروح احضر اللعبة، كتير حلوة. اها شكلك لسه عم تفكر. اوعك تخلي هي البنت تلعب عليك مرة تانية. وغير هيك واضح على فكرة انه انت مستحيل تقدر تعيش معها بعد اللي عملته معك بيوم العرس. سيتشيل اخي سيتشيل، لساتها اخذة عقلك. لا عاد تجيب لي سيرتها لانه ما عاد بقى تهمني بنوب. ايه صدقتك، واضح عليك. مساء الخير بابا حبيبي. بنتي ليش تأخرتي لهلا؟ إلا قبل امبارح قالت لي مشان مر على البنك وحول مصاري لأهلها، وكان في عجقة، وأنا راجعة اشتريت هذا الكتاب. شوف. إذا بدك تتأخري مرة تانية خبريني قبل بوقت مشان ما أقلق عليكي. ماشي خلص، ما عاد أشغلك بالك مرة تانية. رايحة أقرأ. صحة وعافية. شكراً إليك. ها؟ لكك هون؟ كيف لازم أتشكرك؟ بلكي إذا عزمتيني على شاي بيمشي الحال. طيب لكن أنتِ ارتاحي. وهي أحلى كاسة شاي لإلك. شكراً لإلك. شو بتحب تطلب؟ كاسة شاي مع فطيرة لو سمحتي. كعك يعني؟ سيزاي كركوش مو هيك؟ عم تحاكيني؟ الكتاب لسيزاي كركوش ما؟ ايه صح. بحبه كتير لهذا الكاتب لأنه بحسه كاتب كتير مبدع، لهيك أنا قريت له كل كتبه. صحة وعافية. شكراً إليك. ليش ما شربت الشاي أستاذ؟ هلال بنتي، فيك تجي تساعديني؟ أكيد بابا. اضرب العمى على هالخجلة. طلع الزلمة شاعر مانو كاتب. اضرب. طلعت غبي قدامها. بتكون فكرتني جاهل. هالبنت عملت لي إضافة حلوة بحياتي. بلشت أفهم الشعر بطريقة مختلفة عن باقي الناس اللي بتقراه، مثل ما قال الشاعر بهذا الكتاب: الحاجة إلى معرفة ما بداخل تلك العيون التي أحب أن أراها دائما كانت تجبرني أن أكون مختلف. هيك من الأول يا أخي، هيك بتملي وقتك. هذا الصح، لأنه هلأ أنا وياك انتقلنا على اسطنبول. شو هذا الكتاب؟ كراكوش، كتير حلو. بطريقة وأنا جاي في هذا المخبز يلي هون. ايه، وأنا مارر شفتها هون. ما فهمت عليك، يعني اشتريته من عندهم؟ لا ليك، استنى شوي. قصدك وانت عم تاكل قطعة كعك خطر على بالك انه تصير تقرا شعر فاشتريته؟ ابدا مو هيك. فهمان عليك، انت لهلا لساتك مو على بعضك وتعبان وما عم تركز بشيء ابدا. خده. عندما تهطل السماء ثلجا ويلامس رأسك، عندها سوف يشعر بذلك. الله، عندما تهطل السماء ثلجا ويلامس رأسك في كل لحظة ودقيقة. سوف تشعري بذلك، وسوف تفهمي القصيدة. على هالنسوة. شو نسيت؟ نسيت اخذ ملف قضية اليوم، لهيك رح روح انا اجيبه هلا. ماشي؟ طيب بس لا تتأخر. خلص لا تنطرني، كمان رح اعدل على الملف شوي، فروح انت هلا احسن ما تتأخر. طيب ماشي، وانت كمان اوعك تتأخر. ايه اكيد. يلا bye. سيتشل. اوه، بدنا نلتقي. أنا ما رح أقول لك شيء، هي حياتك إلك. بعتقد صار لازم أخلص من القصة بأسلوب قاسي. سيتشل اسمعيني، أنا هلأ بحب بنت تانية وحاسس حالي إني أول مرة بحب لهي الدرجة. لا، أنت عم تكذب علي وماني مصدقتك. صدقتي ولا ما صدقتي؟ لهلأ حالتك على الفيسبوك إنه نحن مخطوبين، ولهلأ ما غيرت حالة علاقتنا. لأني ما كتير بحبه لهذا الموقف السخيف، ما بيهمني شو يلي مكتوب فيه. وهلأ عن إذنك صار لازم روح، عندي جلسة محكمة. مستحيل، ما عم بقدر صدقك، مستحيل تحب غيري. انت عم تحكي هيك لانه لساتك زعلان مني، ولانه اكيد انت بدك تحسسني بالذنب مشان تعاقبني على اللي عملته. طيب مين هي البنت؟ انا بعرفها شي؟ لا، ولا انا كمان بعرفها. شو هذا الحكي اللي عم تحكيه؟ معقول انت تتركني مشان بنت ما بتعرفها؟ كيف بدك تترك خطيبتك يلي إلك معها 3 سنين مشان بنت ما بتعرفها؟ مو أنا يلي تركتك يا سيتشل، حضرتك يلي تركتيني قبل يوم العرس، وهلأ جاي لهون عم تبكي وتقولي سامحني. فات الأوان يا سيتشل، أنا هلأ ما بحبك، والقصة هلأ مو بس إني سامحك، القصة إنه أنا بحب بنت غيرك. صحة وعافية. شكرا إليك. صحة وهنا. شكرا لإلك. بتعرفي إنه امبارح الله سترنا من مشكلة؟ مشكلة شو؟ ما فهمت. ما انتبهتي إنه الشب قام لعندك اللي كان امبارح؟ لا، هو بس سألني عن الكتاب اللي بإيدي. لا، مو بس سألك، قام لعندك وكان بده يحكي، بس أبوكي نادالك لحتى تساعدي. منيح ما انتبه عليه أبوكي، كانت صارت مشكلة. كان رح يقعد معك، معقول ما انتبهتي يعني؟ بس شكله حباب. ما بعرف، ما انتبهت. هلال، أكيد لاحظتي إنه ظريف وإنتي كنتي عم تطلعي عليه. خلص إلا أنا بعرفك منيح، لو إنه أنتي مو مرتاحتي له كنتي قمتي ودلقتي الشاي على راسه، بس أنتي ضليتي قاعدة. خلص شبك بكفي، لأنه أنتي أكتر وحدة بتعرفيني وبتعرفي إنه مالي بهالقصص وما بتعني لي بنوب. صدقيني الشغلة الوحيدة اللي عم فكر فيها بهذا الوقت كيف بدي أقنعه لبابا إنه يتزوج وما يضل وحيد. هذا همي. صرت وقف على البلكون دائما بس خلص شغلي. لو اجى حدا قال لي من قبل انه انت رح تحب بنت محجبة كنت رح اضحك، ولكني حبيت. عليها عيون بتجنن، بنظرة واحدة من هدول العيون اللي خلتني اوقع بحبها. صحيح انت شو عدلت على ملف القضية تبعك؟ أنو قضية؟ شكرا لك يلي قلت لي اياه الصبح انه بدك تعدل فيها. ايه صح، بلا مشي الحال، اخذت مني وقت كتير. عن جد؟ وين؟ لاني ما شفت بايدك ملفات اليوم وقت فتت. شبك؟ فيك شي؟ ليه حاسس انك انت مخبي علي شي؟ بصراحة ايه في شي مخبي. لا يا رجل، منيح يلي تذكرت اني رفيقك. هات لشوف، احكي لي. في بنت عم ضل فكر فيها وانا بالبيت، بالشغل، وين ما كان. فهمت عليك، انت شكلك حبيت من جديد. يلا قلي مين البنت؟ ما بعرف بنوب، ما بعرف اي شي عنها ابدا، بس بعرف مكانها. الله الله، شو رأيك تروح معي لهنيك المساء؟ ايه بروح، صرت حابب شوفها. ليك على فكرة أنا قلبي حاسسني إنك مخبي علي شي، بس ما كنت أعرف شو هو. هلأ بتعرف، لأنه موجود هون. شو هو اللي هون؟ البنت يلي أنا بحبها. ايه وينها؟ ما شفتها. يا رجل شو بك؟ مو ملاحظ إنه كتير كبير عليك هي البنت؟ لك مو هي، شوفها. هلا هي. يا رجل انت حابب بنت محجبة؟ ايه وشو فيها يعني؟ قول. خير، في شي شباب؟ شو المشكلة؟ لا ابدا، ما في اي شيء ابدا. انا جمال صاحب المحل، شكلكم ساكنين جديد بهالحارة. ايه ايه مزبوط، شرفنا عم، وانا عمر. نحن ساكنين جديد، بعتذر منك بس رفيقي تشردق بالشاي. أنا كتير آسف بس تشردقت وأنا عم أشرب، وكمان أنا آسف لأني وسخت لكم الطاولة شوي. طيب عمي، بيلتقى عندكم عصير بردقان؟ هلال، أعطيني 2 عصير بردقان. حاضر بابا. إيه يا شباب، شو بتشتغلوا؟ ولا أنتوا طلاب؟ لا، نحن محاميين وعم نتدرب هلأ. أنتوا من وين؟ قونيا. إزمير. أنا خدمت عسكريتي هنيك، سأل الله على هديك الأيام راحت. عالطاولة. شكرا لك. صحة وعوافي. بتشكرك، الشاي طيب كتير والخدمة ممتازة، بتشكركم كتير. شكرا كتير. بالإذن. عم فكر حاكيها. إيه طبعا، إيه لازم حاكيها، حاكيها بلكي أبوها بيعمل لك شي قتلة ماكنة على كيفك. طيب لكان شو أعمل؟ مو معقول ضلني على هي الحالة. أنا رح أقول لك، اسمع، البنت اللي عندها أب مثل هاد ما لازم تفكر إنه تحاكيها، ولهيك أنت بتصير تروح وتجي على محلهم مشان تاكل وتستمتع بالحلو اللي بيعملوه لأنه كتير طيب. أفهمتني، شكرا لك عن جد. أنا بعتقد هي ناطرة منك شي. هيك قولك؟ شبك دغري صدقت؟ ما بدك لحتى هي تطلع فيك بالأول؟ ما؟ القصة مو بهي السهولة، يعني لا تنسى أنت هي مو مثل أي بنت، وأنت بهي اللحظة ما بتعرف شو هو شعورك بالضبط. إيه وإذا أنا رح ضلني عم حاول ورح حاكيها. لا تقلي كالعادة إنك نسيت الملفات وهلأ بدك ترجع مشان تعدل عليهم. ما؟ نسيت شغلة بالبيت. طيب أنا رح روح وما رح خلي المدير ينتبه. شكرا. يلا روح. مرحبا. أهلي. بدك مساعدة شي؟ لا خفاف، شكرا لك. أنا اسمي بارش، التقينا كذا مرة سوا من قبل. سيزاي كاركوش الكتاب. أهلين، تشرفنا. يلا سلام. عفواً بس شوي. فيني آخذ من وقتك وأعزمك على فنجان قهوة؟ صدقيني ما رح أخرك أبداً. بس مشان شو؟ هلال، أنا معجب فيكي. عفواً، اسمع، أنا ما بحق لي أحكي معك بهذا الموضوع. سلام. شو ما بحق لك؟ ليش يعني؟ مو هذا الشاب اللي بيجي لهون؟ ايه هذا هو. وشو كان بده؟ عم يسألني عن مكان كيف بده يروح عليه، وقلت له أني ما بعرف. في كلمات بنسمعها كتير وممكن نستخدمها كمان، بس لما نبحث عن معناها رح نتفاجأ. وهيك صار لما أنا سمعت كلمة ما بحق لي. يحق لي تعني أن هذا الشيء يمكن أن أقوم به بحرية، لا يحق لي لا يمكن. هو أنت لساتك عم تفكر بالموضوع. شي طبيعي تقلك لا، شو متوقع؟ ما بعرف، ما كنت متوقع أنه رح تسكرها معي على الآخر هيك. لكان شو؟ مو كتير مهم شو أنت كنت عم تفكر يا أخي، المهم هي كيف بتفكر. بتعرف شلون بتفكر أنت؟ أبداً. شو بتاكل، شو بتشرب، شو بتفكر، شو بتحب تقرأ أو تكتب، ما بتعرف. فشي طبيعي إنها ترفضك لأنه هي كمان ما بتعرفك. يلي حكاه عمر مزبوط، لحتى أكون معها لازم أعرفها أول شي. متشوق كثير لحتى أعرفها. كل مرة بشوفها فيها بحس في جواتي مشاعر كتير لأول مرة أنا بحسها. حابب أتعرف عليها واكتشفها وأتعرف على عالمها الخاص مثل إيمانها تماماً. كأنك مهتم بالعلوم الإسلامية. أكيد، بالنسبة لإلي شيء جديد علي. مفهوم، وأنا بشجعك كمان. قريان هذا الشيء؟ هالكتاب بيعلمك كل شيء بدك تتعلمه. في كتير صور عظيمة أثرت فيني وتعلمت منها، وفي آيات كتير اندهشت لما أنا عرفت تفسير كلماتها. وكل ما قريت أكتر كنت أفرح أكتر، وحس أني بلشت أتعلم الحياة الصح، لأنه كنت شوف الحياة بنظرة مختلفة تماماً. هلال، شو صار لك؟ هلال، ردي علي. بنتي، هلال؟ بنتي، حبيبتي. عم جمال، بتعرف كنا متفائلين بزراعة نخاع العظم، بس التقارير بتقول غير هيك. هلأ وضعها ما منيح أبداً. شو يعني؟ مع الأسف وضعها الصحي عم يتراجع أكثر من قبل. عم جمال، نحن رح نضل متأملين بالله، ورح نعمل يلي علينا، ورح نجرب كل الحلول لحتى نلاقي لها حل. شو في بابا؟ هلال، قديش ضل لي لحتى موت؟ بنتي اوعى تحكي هيك، الله رح يجبر بخاطرك. لا تعيدي يا بنتي. انت مؤمنة هلال، بدي اياكي تصبري أكثر، خليكي حدا قوي مثل ما بنعرفك، ولا تستسلمي بنوب. وأكيد بإرادة رب العالمين رح نتغلب على هذا المرض سوا. تمام هلال؟ أهلا وسهلا. مرحبا. تفضل. كاسة شاي. ايه تكرم. العم جمال ماله هون؟ هو راح على المستشفى. على المستشفى؟ هلال كانت تعبانة اليوم. بتمنى ما يكون شي خطير. لا، ما في أي شي خطير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. صباح الخير. صباح النور. كيفك هلال؟ شو كيف حاسة حالك اليوم؟ أحسن بشوي، حاسة حالي صرت منيحة. والأخبار أحسن كمان، ما في شيء أبداً بالتحاليل بخلينا نقلق أو نخاف، وصار فيكي تطلعي من هون كمان إذا بدك، يعني فيكن تروحوا على البيت بعد ما تاكلي طبعاً. بتشكرك كتير، ما بدي آكل شيء، مو مصدقة إمتى أروح على البيت. بارك الله فيك يا دكتور. كيفك؟ أنا منيح الحمد لله. السيد نجاتي حط هاي الملفات الصعبة بالمكتب. أنت كيفك؟ أنا قررت أتزوج. قلت تتزوج؟ أنت كأنه صاير لك شي، عم تتغير كتير. شو مشان القصائد والتصوف تبعك؟ شكلك ما تربيت من أول قصة زواج إلك، مو هيك؟ وهاد زواج شو؟ ما في حل غير هي الطريقة لكون مع هي البنت، وإلا رح أخسر حب حياتي إذا أنا ما عملت هي الخطوة فوراً. وإمتى قررت الخطبة؟ لنحكي أول وبعدها منقرر. أنت حمل حالك وروح على المحل وشوف أبوه هنيك وقول له عمي أنا بدي أتزوج بنتك وخلص. الحكي سهل. إذا بدك تقول سهل وصعب ما رح يتغير شيء أبداً. تمام، معناها أنا رح روح اليوم. الله يتمم لك على خير يا رفيقي. إيه هيك ها؟ من الأول خبرني هيك خبرية. أهلين وسهلين. أهلين فيكي. فكرتك رح تروحي على البيت، ما رح تجي لهون. معقول روح بلا ما أشرب كاسة شاي معك؟ بكفي إنك ركضتي فيني وقت وقعت واطمنتي إذا كنت عم أسمعك. إيه لكان فوتي. إلا أنا رح روح على محل الجملة، رح أتأخر، ديري بالك عليها. إيه؟ تمام ولا يهمك. طيب. في عالم كانت عم تسأل عنك اليوم. مين اللي كان عم يسأل عني؟ بارش. شو قال لك؟ هو سألني عن أبوكي، بس طبعاً هو كان بده يسألني عنك. وشو قلتي له أنتِ؟ قلت له راحوا على المستشفى، بس بصراحة زلقت شوي. وهو يعني ليش لحتى يسأل؟ يعني شو بده فيني؟ هلال، أنتِ بتعرفي شو بده، ليش عم تتعاملي معه هيك؟ ما فهمت. مشان مرضك. طيب ليش مين بهي الدنيا ضمنان إنه ما يمرض مثلك؟ ما حدا. لكن ما في حدا رح يتزوج ولا يحب حدا ويجيب أولاد إذا بده يفكر مثلك بهي الطريقة. إلا هدول مو مثل بعض. لا بلا نفس الشيء، الله وحده اللي بيعلم نحن شو بيصير معنا. لكن الواحد مشان شو بيعيش؟ اسمعيني، أنا فهمانتك، لهيك أنت فهميني كمان. بمثل هاي الحالة ما فيني أبداً، يعني أنا بنت مريضة ما فيني أكون معه. أنت ما في منك. شكراً لإلك، عن جد شكراً. سلامتك. شكراً لإلك. أنتِ منيحة؟ إيه، يعني ما في شي مهم. ضليت عم ادعي لك. شكراً. شو طلبك؟ شاي من بعد إذنك. تكرم. هلال؟ أنا حبيتك أول ما شفتك. إذا أنتِ ما عندك مانع بدي أجي وجيب أهلي لعندكم مشان أطلبك من أبوكي. أنا بعتذر منك، ما عندي مشاعر تجاهك. باريس؟ شو شايفتك؟ غرقان بالحب لآخر شي. سيتشل، انت شو عم تعملي هون؟ على فكرة شفتك واقف مع حبيبتك المحجبة. من ايمتى حضرتك بتلتقي مع هالبنت؟ سيتشل، بظن هذا الموضوع ما بخصك بالمرة. ايه اكيد ما بخصني. معقول تترك خطيبتك اللي كنت رح تتزوج منها وتروح تحب هي البنت؟ يمكن لو أنا هلأ اتحجبت ما كنت رح تكرهني، مو هيك؟ شو هالحكي اللي عم تقوليه؟ كيف بتسمحي لحالك تحكي عن بنت ما بتعرفيها؟ أنت اللي كيف بتسمح لحالك تتركني مشانها؟ حرام، أنا كنت رح أتزوج منك، ما كنت عرفانة إنه بعد ما نتزوج رح تحجبني. أنا ما كنت بعرفك. أنا يلي كنت ما بعرفك أبداً. خدي أفكارك العنصرية وروحي من هون. هلال، بدي إياكي تسمعيني. لا إيلا، بترجاكي. طيب ما بتظني حقه يعرف ليش رفضتيه؟ شو بدي أقول له؟ أنا معي سرطان، وإذا جسمي ما استجاب للأدوية ممكن موت. بس لا، إذا أنا عشت ليش لا؟ ما في غير هيك. عطي لحالك فرصة. إلا خلاص بكفي، سكري على السيرة. ماشي؟ مساء الخير دكتور. الحمد لله، وهن بيسلموا. تمام، طيب ماشي، بشوفك بخير. وعليكم السلام. شو عم يقلك؟ تغير موعد جلسة العلاج، عم يقلي صار الأسبوع الجاي. شفتي بعينك؟ هاي حياتي، دكاترة ومشفى وأدوية، ومتقبلة إنه هي هي حياتي. مفكرة إذا تزوجت رح صير روح مع زوجي على السينما ولا على الحديقة؟ الحديقة الوحيدة اللي أنا رح شوفها رح تكون حديقة المشفى. طمني خير، شو صاير معك؟ أنا طلعت غلطان يا عمر. ما فهمت عليك. ولا شيء، طلع ما عندها مشاعر تجاهي أبداً. خلص أنا رح فوت لجوا. مساء الخير إلا. مساء النور عمو جمال. ليش رايحة هلا؟ جايب معي أكل حتى نتعشى. إن شاء الله 100 صحة وهنا، بس عندي شوية شغل. إلا هلال كيفها؟ خبريني بنتي، أنت قريبة منها أكثر مني. لساها زعلانة مشان مرضها وعم تضل تفكر بالقصة. هي عم تتصرف وكأنه ما في غيري وغيرك بحياتها، وطبعاً هالشي ما بيصير، ومع هيك بتضل مسكرة على حالها. الشاب اللي إجا على المحل. اللي إجا على المحل؟ بقصد كل الناس اللي بتجي على المحل عايشة حياتها كتير طبيعي. إلا طول الوقت وأنا عم صلي وأدعي لله يشفيها ونعيش حياتنا مثل باقي العالم. الله دايماً بيمتحن الناس اللي بيحبهم، وأنا عندي أمل كبير. الله يعطيك القوة والصبر ويتقبل دعائك. هذا اختبار من رب العالمين لأشوف شو الله كاتب، والحمد لله على كل شيء. فوت قبل ما يبرد الأكل وخليك مبتسم لها، بتعرف بتكون كتير محتاجة معنويات. كتر خيرك على كل شيء يا بنتي، شكراً إلك. العفو عمو. ليك باريش، لا تستسلم فوراً. يعني هي القصة مختلفة شوي، يمكن كانت خايفة هالشي بيصير. انت روح بكرة وحاكيها وحاول انك تفهم كل شي منها. الله، عندما تهطل السماء ثلجاً ويلامس رأسك سوف تشعر بذلك، وفي هذه اللحظة تحديداً سوف تفهم قصيدتي. هلال، هلال، هلال أنا بدي نحكي لآخر مرة. وبوعدك إنه ما بقى أزعجك. فيني أعرف ليش أنت ما بدك؟ في شي تاني عم يستناني، هذا اللي فيني أقول لك إياه. بتمنى لك كل التوفيق. يعني حابة حدا؟ ايه. هلا هي هيك قالت لك؟ أنا حاسس إنه بصراحة ما بعرف، أنا من جهتي ما كتير اقتنعت بالقصة. خلص انسى. منيح عرفت شو هو السبب. أنا غلطت، هيك بظن. إلا طالع لي التليفون. هذا الدكتور. ألو، أهلا وسهلا فيك دكتور. ليكو هون رح أعطيك إياه. الدكتور؟ ألو، وعليكم السلام يا دكتور، خير إن شاء الله، في شي؟ فهمت عليك. طيب يلا أنا جاي، بأمان الله دكتور. يعني هي وضعها صعب لهالدرجة يا دكتور؟ مع الأسف يا عم جمال كثير صعب. حاولت أعيد التحليل أكثر من مرة لحتى أتأكد منها، بس بصراحة جسمها لهلال ما عم يتقبل العلاج. وكمان كنت متفائل أكثر منك، لأن كان في شوية تطورات إيجابية فعلاً. بنفس اليوم يلي ماتت فيه أمها اطلعت فيي أنا وعم أبكي وقلت أنا ما رح أفقد حدا من يلي بحبهم مرة تانية. حكيتها وكنت واثق، ما كنت بعرف شو رح يصير بعدين. يمكن هي معارضة لحكم الله، وطبعاً ندمت كتير مرات لأني قلت هذا الشي لبنتي، وبعتقد أني أنا حالياً عم أتعاقب وأدفع ثمن معارضتي لحكم الله بهداك اليوم. أنت بتعرف يا عم جمال، رحمة الله أوسع من عقابه. عمي أنت هلأ ما بيصير تفكر هيك، أنت من واجبك هلأ بس تدعي لها وتكون مع بنتك بأيامها الأخيرة اللي ضلت. الله أكبر، لا إله إلا الله. يعني أنت وينك لهلا؟ وكمان تليفونك مسكر؟ حبيت أتمشى شوي وكفيت لعند محسن، لقالنا بيت. يعني ليش بدك تنتقل؟ ايه، وجبت المفتاح. شو عملت؟ شو عملت؟ أنا آسف، كان لازم أسألك قبل، بس أنا قلت أكيد إنه أنت رح تفهمني، وأخذت البيت بشارع بعيد من هون. طيب ماشي. عمر صدقني إنه هيك أحسن لي بكتير. يلا قوم لحتى نضب الأغراض. أنا قايم. كيفك يا بنتي؟ كيف الحلوة؟ منيحة بابا. شو معنوياتك قوية؟ ايه لا تخاف. كنت هلا عند الدكتور والأخبار حلوة، وقال لي إن شاء الله رح نتجاوز هاي المحنة عن قريب، وكمان قال لي إنه تحاليلك كانت كتير منيحة. بابا خلص اتركها على الله، لا تخاف أنا كتير منيحة. شو رأيك روح على البيت بما أنك اجيت لهون؟ ايه مثل ما بدك. بشوفك بكرة إن شاء الله. إن شاء الله حبيبتي. قلي شو صار معك؟ شو قال الدكتور؟ جسم الهلال ما عم يستجيب للعلاج بنوب، وإذا رح يضل الوضع هيك رح نخسره. وبهي الحالة شو في بإيدنا شي نعمله؟ للأسف الدكتور ما في يعمل أي شيء، وأنا كمان مثله ما فيني أعمل أي شيء لحتى أنقذها. بهي الفترة بالذات ما لازم تكون يائس. أكثر شيء ممكن تكون بحاجته هلال هي الفترة إنه أبوه يكون حدها. أنت لازم تكون قوي. يعني شو لازم أعمل؟ مو طالع بإيدي شيء. بنتي اللي ما عندي غيرها عم تموت قدام عيوني. على القليلة فيك تخليها تقضي أيامها الأخيرة وهي فرحانة. عمي جمال، في شي مخبيته عنك من فترة، وبرأيي هاد أحسن وقت لحتى أنت تعرف فيه. بتعرف هاد الشاب المحامي بارش؟ هي الأكلة علمتني إياها أمها لإيلا امبارح، إن شاء الله إنه تعجبك. هو هو أكلة شركسية. باين شكلها كتير طيب، بس ليكي إذا ما كانت طالعة طيبة أنا ما رح جاملك أبداً. ايه تمام، مثل ما بدك. بتحدى أحسن طباخ بالعالم يطبخها مثلك. عن جد عجبتك الأكلة ايه بابا؟ عن جد. بس ما لازم ننسى أنه هذا بفضل وصفة أمها لإلا، لأنه هي علمتني كيف بتتساوى. بس الوصفة لحالها يا بنتي ما بتكفي ليطلع طعمها هيك، الطباخ له دور كمان. بتمنى كثير يطلعوا كل أحفادي طالعين لأمهم ويكونوا شاطرين بكل شيء، كل شيء. شو فيها يعني؟ أنا لازم شوف أحفادي، ليكون يعني ما بحق لي أفرح ببنتي. بابا. يا عيون أبوكي، ليكي أنا صرت ختيار، ولما الواحد يصير بعمري بحب يشوف أحفاده، وأنا كثير بحبهم للأولاد. ها؟ بابا أنا نسيت الملح، رح أقوم جيبه من المطبخ. شو كيفك اليوم؟ ما بعرف إلا كل شي بدي إياه تكون بنتي مبسوطة. كمان هلال لازم تساعد حالها بهذا الشي. هلال ما بتشوف حالها إنه لازم تفرح. حاسس حالي إني مربط وما فيني أعمل أي شيء أبداً غير إني أعجن بهذا الفرن، وكأنه ما فيني أعمل شيء بالدنيا غير هون. بصراحة بلا في شيء أنت قادر تعمله عمي. وشو هو؟ شو لازم أعمل؟ بس أنت لازم توثق فيني. أنا رح حاكي برش بالقصة. هي مو إلا؟ وقف شوي. برش، من فضلك فيني أخذ من وقتك شوي؟ نحن منتقلين من هون على بيت جديد بعيد شوي. منتقلين؟ بظن إنه هيك أحسن لي بكتير. مفهوم. برش، عندك شوية وقت؟ طبعاً أكيد، تفضلي قولي. مو هون، الموضوع ما بينحكى ونحن واقفين، لازم تكون فاضي مشان نحكي فيه. كتير مهم مشان هلال. القصة مو مثل ما أنك فهمانة أبداً. هلال كمان معجبة فيك، بس هلال مريضة. معها سرطان. مريضة بالسرطان؟ طيب والعلاج؟ صارت بمرحلة الكيماوي. نحن متمنين تتحسن عن قريب إن شاء الله. لك كيف هيك؟ أنا ما عم صدق، هلال بتبين صحتها منيحة وكتير. أكيد لازم يكون في حل. ما في غير حل وحيد بارش، يلي هو أنت. هلال بتحبك كتير. قبل ما تقرر أي شي اسمعني منيح. أنا بعرف منيح صعوبة الموضوع اللي عم أطلبه، وشو ما قررت أكيد رح أتفهمك، بحلف لك بهالشي. السلام عليكم يا ابني. وعليكم السلام. تفضل اقعد. بظن انه شفتها لإلا وحكيته اليوم. ايه صحيح عمي. أنا خبرتني إلا عن القصة كلها، وأنت باين عليك شاب منيح. رح كون صادق معك من أولتها. بتعرف إنه بنتي مع سرطان؟ ايه أنا بعرف. طيب بتعرف خطورة الموضوع وحجم المسؤولية اللي رح تتحملها؟ عمي أنا مستعد لكل شيء وشو ما كانت النتيجة، وإذا الله يسرها معنا ومشت الأمور مثل ما بدنا تماماً، بهي الحالة أنا رح أخطبها منك. أنا مو جايبك لتشفق عليها. لا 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 عمي، أنت فهمتني غلط. أنا نيتي الخير. أنا عن جد بحبها لبنتك هلال. اسمعني منيح، أنا ما فيني أقرر قبل ما أسألها لبنتي شو هو رأيها بالقصة. رح خبرها لبنتي عنك، وإذا هي وافقت عليك إلا رح تجي وتخبرك. عمي جمال، أهلين وسهلين، تفضلوا تفضلوا اقعدوا. شكرا. نحن عم نعذبك معنا كثير يا دكتور. لا استغفر الله أبدا، تفضل عم. خير، شوفي شو الموضوع؟ بصراحة نحن قاصدينك بموضوع كثير مهم ومحتاجين مساعدتك. عفوا دكتور، في شاب تقدم لها لهلال. أوه ما شاء الله. وهي رح ترفضه لهذا الشخص مشان قصة مرضها، وعم نقول إنه هذا الشيء الوحيد يلي ممكن يساعدها ويحسن من حالتها، وعم نقول كمان إنه تصير أنت تطمنها على حالتها وتقلها إنه جسمها بلش يستجيب للعلاج. طيب. شكرا لك، صحة وعوافي. أهلين فيك دكتور، أنا منيحة، أنت شو أخبارك؟ أنا سامعتك منيح. ايه معك، عم اسمعك. انت متأكد؟ ايه ماشي، فهمت عليك. الله يبارك فيك يا رب، شكرا لك. ايه ماشي، فهمت عليك. سلام، مشكور. الله يوفقك يا دكتور. عمو جمال، كان لازم نعمل هيك من زمان. تفضل الله رح تجي يوم لهون مشان تشوف حفيدك. إن شاء الله. تفضلوا هدول، هدول ضيافة مني إلكن. شكرا لك. صحة وعوافي. تفضل. شكرا لك. أوه أهلين بالمختفيين. أهلين فيكي. طمنيني عنك يا بنتي. أنا منيحة بابا. الدكتور حكى معي من شوي وقال لي إنه طلعوا تحاليلي. إيه طمنينا، شو قال لك؟ قال لي إنه كتير منيحة وبقالي كم جلسة وبعدين رح يروح المرض. دخيل هالوش أنا بنتي الحلوة، ألف حمد وشكر لك يا رب. رح أجيب الشاي. فيك تقلي وين كنت؟ يعني انت ليش دائما بتخليني اقلق عليك؟ أنا آسف. أنت فهمني شو عم تساوي؟ مرة بتقلي بدك تنتقل وفجأة بترجع بتدقلي وبتقلي بطلت، كأنه صايرة القصة لعبة عندك. كيف؟ شو هو هذا الموضوع المهم يلي غير لك رأيك؟ هلال، رح تموت. شو؟ ايه طيب، هلأ فهمت الموضوع، وضع البنت ووضع أبوها ووضعك أنت. الله ييسر لكم يلي فيه الخير. بس أنت شو رح تقول لعيلتك؟ يعني بصراحة فكرت عم تمزح لما قلت بدك تتزوج، وهي ما كانت موافقة، لهيك ما فكرت بالقصة. طيب بركي أهلك ما رضيوا. أنا ما بعرف عمر، ما بعرف. ما بدك حتى هلال تقبل تتزوجني بالأول؟ يعني هذا شو بيكون اسمه؟ معقول هذا الحب؟ كيف الواحد بيصير يفكر بهي الطريقة؟ أنتي من اليوم صار لازم تفكري منيح بالموضوع. ما فهمت. بقصد إنك صرتي لازم تعيشي مثل أي مخلوق، يعني مثلاً إنك تكفي دراستك وبصير عندك رفقات رح يحبوكي، في ناس بيحبوكي وبتهميهم. بقيلي هالفولة من تمك وفوتي بالموضوع دغري. بارش، بقصد بارش، الزلمة رح يموت وهو راكد وراكي. الشب نيته حلال ومانو مثل بقية الشباب السخيفين. ما بعرف ليش مو عاجبك. لا مو هيك الموضوع أبداً، بتعرفي. هلال صدقيني الله أعلم بأحوالنا، التقينا ببارش على الطريق بالصدفة، كان عتبان علي. لا أنتي؟ ليش شو عم تعملوا من ورا ظهري أنتي وياه؟ لا أبداً، ما في أي شيء من ورا ظهرك. الشب بده إياكي، وإذا وافقتي قال إنه بيبعت أهله فوراً. بهي الأيام صارت البنات هنن يلي عم يحاولوا يقنعوا الشباب يتزوجوا، أما هو شو عمل؟ هيك برأيك؟ بس شو بدي أقول له لبابا؟ ما رح يقول شي، الشب جاي حسب الأصول وجايب أهله ليطلبوكي، زواج على سنة الله ورسوله. أنتي لا تاكلي هم، أنا رح أحكي معه. المهم هلأ أنتي تكوني رضيانة تتزوجي. وبلكي رجع السرطان على جسمي، بتعرفي لسه ما صحيت من مرضي على الآخر. شو ما صار ما رح يتغير شي أبداً. بتعرفي شو الشي الوحيد اللي لازم تعمليه هلأ؟ إنه تقولي إنك موافقة. شو صار معك؟ طمنيني. فيك تجي بكرة الساعة 3 على السوبر ماركت؟ لا لك ليكي مين هون؟ نسيت اشتري زيت، أنا فايتة. أنا رح فوت معك. خليكي هون، احكي مع بارش وقولي له إنه ناطرين زيارتك على البيت. ما بقدر. مرحبا. مرحبا، شو كنتي بالمحل؟ بهذا المحل وإلا كمان جوا. كانت نسيانة تشتري الزيت وهلأ تذكرت، راحت تجيبه. منيح اللي تذكرت. ليك. أنت قلت لي موضوع مهم من كم يوم، تذكرته ما؟ إنه بدك تشوف أبي. طيب. يعني أنا قررت إنه فيك تجي تحاكي. باي. الله معك. ألو أمي، ابنك بده يخبرك إنه هو قرر يتزوج، يعني لازم تجوا لعندي تطلبوها. إيه أكيد أمي رح أتصل فيه. تمام. على شوي كنت رح موت. يعني ليش ما خبرتهم بالموضوع؟ لا هيك أحسن، بس يجوا لهون بخبرهم. أنا كثير اشتقت لك يا ابني، والله كثير اشتقت لك. هلال ليكن اجوا بسرعة. وصلوا يعني؟ يلا بسرعة تعي شوفيهم. أهلين بابا. أهلين يا ابني. ابني، هيك مناسبة ما بتصير بكل هاي السرعة. معقول تتصل فيني وتجيبني لهون أنا وأبوك بهاي السرعة؟ شو بيصير لو خبرتني قبل؟ بصراحة أنا كنت مضطر أمي. ليك ليك، ابنك كان مضطر يعمل هيك. ابني لا تنسى، هي مو أول مرة أنت بتعمل فينا هيك. شو بتحب ذكرك شو عملت فينا هي البنت اللي كنت حاببها اللي اسمها سيتشيل؟ خلص بقى، خلصونا ليش هالحكي. ابني، شو رأيك تحكينا شوي عن هاي البنت؟ يعني مين بتكون؟ ومين هي؟ وشو بيشتغل أبوها؟ بمحل حلويات. والبنت؟ وعم تدرس بكلية الآداب آخر سنة، بس هي وقفت. تدرس بكلية الآداب، صحيح؟ ليش هي وقفت؟ لأنه هي عم تعاني من مشاكل صحية، لهيك وقفت. ابني، ورجينا شي صورة لهي البنت. معقول ما شوف كنتي لهلأ؟ ايه بلا، معي صورة إلها على تليفوني، استني. محجبة؟ بده هاي البنت اللي محجبة؟ ابني، هالبنت عيونها كتير حلوين على فكرة. ماشي، إذا أنت بتحبها نحن ما عنا مشكلة. إيه بس في شيء أنا ما خبرتكم إياه على التليفون. في قصة تانية. إيه جمال بيك، شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بصحة منيحة. إيه منيحة، نشكر الله. وأنت طمني عنك. نشكر الله. إلا أنا كتير متوترة. خليكي هادية، خدي هي، ضيفي الكبار أول شي. ماشي، يلا ادعيلي. أكيد، روحي. أوف. شكرا يا بنتي. صحة وعوافي. شكرا لك يا حلوة. صحة وعوافي. يسلموا بنتي. صحة وهنا أبي. جمال بيك، سبب زيارتنا معروف لك، أنا رح فوت بالموضوع دغري. على سنة الله وسيدنا محمد بدنا بنتكم هلال لابننا، ومنتمنى ما تردونا خايبين. على سنة الله ورسوله سيدنا محمد أنا موافق على طلب حضرتك. لكن الله يتمم لهم على خير. آمين. فوتي بوسي ايد ابوكي. إن شاء الله ألف مبروك يا بنتي. إن شاء الله بالرفاه والبنين. الله يرضى عليك ابني. الله يوفقكم يا بنتي. إن شاء الله ألف مبروك للجميع. هلأ صار من حقي حاكيك. هلال، أنت منيحة؟ ايه منيحة، بس تعبت شوي من المشي وحاسة بدوخة. طيب روحي أنت عدي على هذا المقعد وأنا رح روح جيب لك مي. ماشي؟ ماشي، يلا ماشي. هلال، هلال، ابني هلال وينها؟ شو صار لها؟ الدكتور عم يفحصها وقال لي انطر برا. يا ربي ساعد هلال، إن شاء الله تمرق على خير. شو دكتور؟ قل لي كيف وضعها؟ روق شوي عمي جمال، دقيقة عم نشوف نتائج التحاليل. اصبروا. لأنه عملنا شوية إجراءات. تفضلوا فوتوا معي لحتى نشوف التحاليل على الأجهزة. خير دكتور؟ هلال، تتذكري اليوم اللي اتصلت معك؟ ايه اكيد طبعا بتذكره منيح. لما اتصلت كان ابوكي وإلا كانوا جنبي وطلبوا مني قلك انك عم تتحسني، وانا قلت لك بنتي لأنه أنا يعني اللي قلتوه كان كذبة متفقين عليها؟ إيه مع الأسف هلال، لأنه أنا بالوقت اللي اتصلت معك ما حسبت حساب أبداً. بس أنا هلأ مستغرب لأنه دمك بالمستوى الطبيعي تماماً، وإذا ضليتي على هي الحالة رح يكون جسمك أحسن مننا وبوقت قصير كمان. دكتور، معقول هالحكي اللي عم تقوله؟ أنت متأكد؟ عمي جمال، معقول إذا ما كنت متأكد أنا عامل هي الدراما؟ أنت صرتي بخير هلال. طيب دكتور، إذا مثل ما عم تقول هي لكان ليش غميت؟ بصراحة لأنه الإغماء سببه شيء تاني. هلال حامل. ببعض اللحظات بتنحذف الكلمات من الذاكرة فجأة وما بيضل غير كلمة وحدة، الحمد لله. وأنا هلأ بمثل هي اللحظة، الحمد لله، الحمد لله 1000 مرة على كل شيء. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. أنا كنت ضايعة بمحيط من الألم والتعب، وإجيت على مينائك لحتى أرتاح أنا وياك. الأمان، هي اللحظة ما بدي تنتهي بنوم. بتمنى طول ما أنا معك أعيش هدول اللحظات. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, हमें पसंद करना और फॉलो करना ना भूलें।